السلام عليكم ومرحبا بكم. الفيديو ديال اليوم غادي نتعرفوا على طريقة عمل كيك بالجزر ناجح 100%، واللذة ديالو صراحة لا تقاوم، يعني طعم لذيذ بزاف. فبقاو معايا باش تعرفوا على المقادير وطريقة التحضير. اول شيء غادي ناخذ 3 ديال البيضات وغادي نضيفوا لهم رشيشة ديال الملحة. غادي نضيف لهم كذلك معلقة كبيرة من القشرة ديال الحامض محكوكة، كيس من سكر الفانيلا، هنا عندي كيس ديال الخميره ديال الحلوى اللي غادي نخليه حتى الاخير. هنا عندي كأس ديال السكر الابيض، يعني كأس الكأس البلاستيكي اللي مولفه كنعبر به، هو اللي عبرت به السكر. كنضيف السكر شويه بشويه وكنحرك البيض. صافي، وفي هذه المرحله غادي نقوم باضافه الزيت. عندي كاس ديال الزيت النباتيه، فنفس الكاس اللي عبرت به الزيت هو اللي غادي نعبر به الجزر، وغادي نعبر به السميده، وعبرت به السكر كذلك، يعني بنفس المقدار. صافي غادي نحرك بسرعه، يعني غادي نحرك واحد التحريكه قويه شيئا ما، ومن بعد ذلك غادي نضيف الكيس ديال الخميره ديال الحلوى. عندي كيس ديال 15 غرام اللي تقدروا تعوضوه بجوج معالق صغار ديال الخميره كيماويه. وهنا عندي جوج ديال الكؤوس ديال السميد الناعم. غنبقى ندخل هذاك السميده في الخليط بشويه بشويه. صافي، وفي هذه المرحله يعني ملي كتدخل هذيك السميده في الخليط ديال البيض والعناصر الاخرى، غادي نقوم باضافه جوج ديال الكؤوس كذلك ديال الجزر مبشور ناعم. عندي الجزر خديته وبشرته في المبشره رقيقه ناعم جدا، عبرت منه جوج ديال الكؤوس مملوءه. صافي، وغادي نقوم بخلطه مع هاد العجين اللي حصلت عليه من في الاول. صافي، كنبقى نخلط الكيك ديالي، ومن بعد ذلك كناخذ اناء كنلبسو بالزبده بالدقيق اولا بالسميد، يعني نقدر نرش فيه حتى السميده رقيقه، وغادي نصب فيه الخليط ديالي وغادي نوضعه في الفرن. الفرن يكون بارد، يعني ماشي ما محتاجينش اننا نسخنوا الفرن مسبقا. فكيف ما كتلاحظوا معايا الاناء لبسته بالزبده والسميد الناعم، ومن بعد ذلك غادي نقوم باضافه هذا الخليط ديال الكيك.
فكندخلو للفرن كيف ما قلت لكم، كيقدر يبقى حتى ل 30 دقيقة، يعني في فرن على حرارة متوسطة حتى كيتحمر وكيوصل لهاد الدرجة. يعني هو ما كيعلاش بزاف، ولكن كيجي من الداخل مهوي وفتي. هنا خديت الكونفيتور ديال البرتقال، اللي تقدروا تستعملوا حتى الكونفيتور ديال الحامض، غادي يواتي بزاف في هاد الوصفة. فكيف ما كتلاحظوا معايا انا وضعت فيها السكر الابيض بالداخل، يعني ما محتاجينش اننا نديروا ليها شي سيرو ولا شي حاجه، واصلا هي كتجي فتيه بزاف، يعني صراحه المذاق ديالها كيجي رائع، تستاهل التجربه. وبالنسبه للناس اللي ما بغوش يدخلوها الفران، يمكن لهم يوضعوها في المقلاة بحال الحرشه العاديه ويطيبوها من جوج ديال الجوايه، فغادي تجي غزاله بزاف. هنا غادي ندردر عليها شويه ديال الكوك اولا جوز الهند مبشور. فجوز الهند كنعرفوه بانه كيتواتى بزاف مع المذاق ديال الليمون الحامض والجزر، وكذلك مع البرتقال، فهو كيعطي واحد النكهه رائعه لهاد الكيكه هذه. فانا غادي نزولها من الاناء باش يمكن لي نقطعها كيف ما كتلاحظوا معايا. صافي كنقطعوها مربعات اولا مستطيلات كيف ما بغينا، كنقطعوها على الشكل اللي بغينا نقدموها به. كتقدم مع شاي او قهوه، كتجي لذيذه بزاف. فغادي نشوفوا قطعه من الداخل كيفاش كتجي مهويه، كتجي فتيه بزاف، كتجي بحالها مسقيه، وهي ما دايرين لها لا سيرو ولا حتى شي حاجه، فقط هذاك الجزر يعني ملي كيطلق هذاك الماء ديالو كتشربوا سميد، كيعطيه واحد اللون وواحد المذاق رائع. فكانت هذه هي الوصفة ديالنا اليوم، كنتمنى تجربوها وتردوا ليا في التعاليق. صراحة اللي ذاقها كيشكرها وكيطلب مني المقادير ديالها، داكشي علاش بغيت نتقاسمها معكم. ما تبخلوش عليا باللايكات ديالكم، والى اللقاء في وصفة تانية.